سلام شيرات، كراكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا غاية لاباس، ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال، تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله يا رب العالمين. اليوم هنايا حنوناتي كما كنتوا تشوفوا معايا جيتكم بواحد الوصفة تاع les crêpes يجوا ما شاء الله الشيرات. وهنايا حنوناتي نبدو على بركة الله وصلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. هنايا حنوناتي هذه الوصفة اللي غادي نعطيها لكم من انجح الوصفات الشيرات. انا هذه الوصفة تاعي انا اللي كنت مجربتها وقعدت معتمدة عليها ونديرها كل خطره. هنايا كما راكم تشوفوا عندي كاس حليب، كاس حليب عادي ما دافي ما والو عادي. وهنايا عندي حبه بيضة، حاجة باينة تكونوا مخرجينها من الفريجدان من ساعة من قبل. هنايا عندي جوج مغارف تاع سكر، السكر العادي. وهنايا عندي القرصه تاع الملح. وهنايا عندي مغرف صغيرة تاع la vanille poudre. انا غادي ندير les crêpes، باغي نديرهم بيض عاديين، وإلا غادي ديروا نتوما الكاكاو نصيحة مني ما ديروش، على خاطرش الكاكاو فيه بنه الشيكولا، ولو كان ديروا la vanille غادي تخلط الحية. الا درتو الكاكاو بذوق الشيكولا بنوعيه جيدة استغنوا على هذيك المغرف تاع la vanille. انا هنا باغي ندير les crêpes بيض عاديين، درت مغرف vanille. وهنايا جيبوا لي كاس تاع اللي موجود يكون عندكم في الدار، هذا كاع باينة بلي كل دار فيه هذا الكيسان الاسطوري. هنايا جيبوه لي معمر فرينه، وقعدوا ديروه تدريجيا تدريجيا حتى تتحصلوا على الخليط. شوفوا الشيرات، انا عندي غير الكاس هذا راني ندير ونشوف، راني ندير ونشوف حتى نحصل على الخليط اللي راني باغيته. وهنايا الشيرات حاجة باينة ان ال bras mixeur obligé، على خاطرش باش ما يقعد لكمش هذوك الحبيبات تاع الفارينه. شوفوا الشيرات هذا هو الخليط اللي نتحصلوا عليه. شوفوا شابقه من ذاك الكيس. الخليط ما ثقيل ما خفيف. نمشوا هنايا نطيبوه في مقلة تكون ما تلصقش الشيرات. على نار متوسطه. صدقوني الشيرات هذه الوصفة من أروع الوصفات الشيرات، ناجحة 100%. هكا كل خطرة وبدلي حاجة، كل خطرة ديري لوليداتك هكا كل عشوية. والتزيين حاجة بين الشيرات يقعد اختياري. وهنا الشيرات نقلبوها على الجهة الزاوجه باش تاني تتحمر، اللي تجي مجمره الشيرات. انا هذه الوصفة تاعها تجي مجمره الشيرات وتجي مقرمشه. هنايا درنا الحبة الزاوجه، شوفوا هنايا الحبة الاولى كي خرجت تجي مقرمشه الشيرات من الجوانب. وهذه الحبة الزاوجه والله غير الوجه نتاعها ما شاء الله تغير. وهنايا الشيرات نخليكم وتهلاو في رواحكم، ما تنسونيش حنوناتي الاشتراك في القناة اللي يدخل عندي جديد وتفعيل الجرس باش يوصلك كل ما هو جديد. وان شاء الله الوصفة تاع اليوم تكون نالت اعجابكم، وسيوها الشيرات ما غاديش تندموا، وتهلاو في رواحكم في حصة قادمة ان شاء الله.